يرحم لك الوالدين. واحد الحاجة غنوصي عليها الدراري اللي غيجيو، سوا حارق سوا غيجي فيزا ويحرقها، سوا غادي يجي بالقرعه، حاجة وحده راه غتعكلوا فيها هنايا، الا وهي اللغة. اللغة والحرفه. شتي الا ما كانش عندك اللغة هنايا، والله يا خويا. Hello, I am Chester Life. Welcome to my channel. Don't forget to support the channel by subscribing, liking, and sharing the video with your friends. Thank you and enjoy watching. ان شاء الله. سفيان خويا. وفين؟ واخيرا كنت نطلع معاك اخويا، قسما ماشي بالله. اخويا البرد. قلت لي من كازا، انت ماشي من كازا، راه في نيويورك. لقيتيني اخويا في كازا اخويا. عرفتي كيفاش رجعوا كازا اخويا؟ هذيك سفيان. كازا. ويلي ويلي ويلي، كازا صاحبي، شوف شوف شوف. دور الكاميرا، شوفوا كازا، دور الكاميرا، شوفوا. دور اخويا، دورات وحده كازا. 90. شوف شوف، دور. الطوبيسات ديال والله الا كازا، شوف. شفتني نيويورك هادي يا صاحبي، ويلي ويلي ويلي. ودابا خويا كتبان بحال تايم سكوير اصاحبي. عرفتي دابا هنايا كازا بالليل. لا لا، بصح عنده الحق والله، شوف. اسمع اسمع سفيان، سفيان، هذه راه غير زيت باب مراكش. شنو سميتو بلاصة في كازا؟ شنو سميتو؟ باب مراكش، هذه راه غير باب مراكش. هادي هي كازا، هما كازا والله الا شتيها زيتي، والله الا كازا هادي، كازا هادي. هاي جيت المحطة ديال ال train. وطلع. سمعني اخي سفيان، وراه الطاكسيات راه بدلوهم، راه ما بقاوش حمر ولاو صفر. الا يا صاحبي، حنا راه صافي ولينا قدامين في الغرب اخي. والله الا مشينا اخي سفيان، والله الا مشينا. هذاك اللي قال لك المترو ما كاينش في كازا، سفيان. والله الا قال لك المترو ما كاينش في كازا، راه كذب عليك. ظلمنا السيد اصاحبي، اسمح لينا الكندي. انت شوف، شنو هذا؟ هذا ماشي صابوا يا خويا. يا هادي. الكرة الأرضية، فين هي الكرة الأرضية؟ هذه راه دخلت الكرة الأرضية من التحت. المترو والله الا خويا انا المترو. هو المترو اخي سفيان. سبحان الله، والله الا بحال كازا نيشان. دوز. حتى المغربيات تبدلوا اخي سفيان، ولاو شهبات. والله الا داكشي كيبان لي كلشي ولا هذوك بنات كازا. شوف. طاكسيات بدلوهم، ها هما. انا في الدار. ولاو صفر. صافي. مرحبا بك. نرجع انا اخويا، غنبيع المحل ديالي ونرجع للمغرب. اصافي. مرحبا بك اخويا سفيان. شوف راه طلعت، شوف راه ما بغيت نبارطاجي كاع الطريق ولا حتى شي حاجة، ما بغيتش كاع نحرض على حتى شي واحد. شوف سمعني، بغيت نسولك واحد السؤال، كنت سولتك في ال privé مرارا وتكرارا مرارا وتكرارا، والو ما جاوبتينيش. دابا انا عندي social work permit، عندي permis driver license، عندي driver license classe D و classe E، باقا خاصني classe A ديال الرموك ولا ديال ميريكان. ديال هنا. وانا غير حارق وعندي permis. لا شوف، هو شوف هو دابا بهاد القوانين اللي دابا حاليا مع ترامب عشيري ما كاينش. دابا غير سمعني، اسمع، انا كنامن بالقضاء والقدر. دابا بغيت نسولك واحد السؤال، دابا انا عندي social work permit، واش ممكن نسوق الرموك ولا لا؟ لا. هذه هي اللي بغيت نعرف. لا. علاش؟ لانه علاش بغيت نعرف انا هي السبب. لقاش واحد الهندي حتى هو داخل بحالي، سمعني، داخل بحالي راه عنده الرموك ديالو كيسوقو. راه دابا هادشي اللي بغيت نعرف انايا. شوف، انا صبر خليني انا فايت خدمت في الرموك، الرموك ضروري تيدوزو لك واحد ال test ديال ال CDL، كيشوفوك واش سقتي بعدا في امريكان، كيشوفوك واش عندك المخالفات، كيشوفوك واش عندك ال expérience، وعاد كيشوفوك اجي دوز ديك التحاليل. انت مازال ما دوزتي والو من هذا الشيء هذا. وال social فهمتيني؟ ودابا يسمعني، ولكن دابا الا دوزتو انايا وشديتو ان شاء الله، وكما تنقولوا دخلت مع شي مدرسه ودوزت ديك مثلا ديك العامين اللي غيطلبوك ديال ال expérience، ياك ممكن نسوقو عادي؟ والله ما خاي الزين، انا قول لي اخويا سفيان الله يجازيك بخير. والله ما لا هي خويا شوف، عنده هو كشخص داخل بالفيزا، وكان حنايا راه كاين واحد ال work permit كيخدموا به كاملين هنا في ميريكان، يعني هو اللي واش كاين شي différence؟ الرموك من الخدامين. دابا اسمع، حتى ال work permit اللي عندنا حنايا هما اللي عندكم نتوما، عند اي مواطن، عند اي مواطن امريكاني. والله ما قد شوف، انا شوف احسن حاجة شنو غدير نتايا، غادي تمشي غتسول، تمشي للمدرسة اللي كيدوزو فيها ال permit ديال الرموك، غتقول لهم هاد ال situation ديالي، وما غيعطيوك واش yes no، لا ما تضيعوش. فهمتي؟ اسمعني، واحد الدري واحد اخر حتى هو عنده اربعة ديال الرموكات هنايا في ميريكان، هذا citizen. سولتو قال لي لا في كازا في عين عوده. سمعني ياك، سولتو قال لي جيب ال permis واجي تخدم. دابا انا خصني نمشي نخسر فيه فلوسي ونصدق عاوتاني جديد. هما راه ما غيدوزولكش الا ما كانوش ال paperwork ديالك مقادين. شوف انا نقول لا، عندي ال paperwork ديالي مقادين. ايوا صافي سير، الا كانت شي حاجة غيقولوا لك اخويا سمح لنا، راه اشنو خصك. غادي تمشي تسول شي بلاصه. شوف. السلام عليكم. قول لي سفيان، نسولك بشحال كيتدوز السوق؟ لحقاش انا سولتو الكود يعني الكود، كتعرف الكود، كتمشي تدوز الكود. سولتهم انا في DMV قالوا لي 10 دولار باش كدوز الكود، ولكن السوق قال لي اللي غالي، كاين اللي تيقول 2000 دولار، كاين اللي تيقول 3000، ما عرفتش. على حساب المدارس. لا شوف، 3000 دولار المدرسة السوق والكود، ماشي الكود يا ربي، كتحفظ الميكانيك ديال الرموك، اما ال DMV دولار. فهمت. يا راه شوف، تنجح في هذاك ال DMV، كتنجح في هذوك ثلاثة الامتحانات، عاد كتمشي للمدرسة وكتخلص 3000 5000 دولار على حساب، وعاد كتقاطع على الرموك والميكانيك والسوقان وال marche arrière وداك الشيء كامل اللي جاي، عاد من بعد كتنجح. انا شوف، انا اصلا déjà عندي expérience في المغرب، انا اصلا déjà في المغرب عندي الكاميون وعندي ال car وعندي الرموك وكنسوقهم ثلاثه. انت منين انت في المغرب اخويا؟ كازا نيت؟ انا مكناسي. اين بلاصة في مكناس؟ البرج مسقوق، دوار جبال. قول لي. انت راه كنهضر معاك في ال privé دائما. عرفت على ال profil ديالك نشوف. راه عرفتي دابا شنو واقع سفيان؟ راه جات الوالدة صاحبي تحمق. الوالده، تنقول له في ال privé، تنقول له الحلم ديالي كتعيشو انت يا دابا حاليا. راه اكبر فرحه اخي سفيان هي فاش تجي عندك الوالده. كنعقل انا جات عندي الوالده، راه الحياه. شي حاجة زوينة يا صاحبي. واحد القضيه، دابا فاش معاك الوالدة راه ما تبقاش تفكر في المغرب. انا كنهضر معها تلاحظها. تمام، قبلت للدري قلت له جات عندك الوالدة صاحبي كتنسى المغرب، سير واحد. صافي، راه شكون كيفكرنا حنا في المغرب؟ غير الوالدين. اسمح لي قاطعتك اخي العلاوي، الله يرحم لك الوالدين. واحد الحاجة نوصي عليها الدراري اللي غيجيو، سوا حارق، سوا غيجي فيزا ويحرقها، سوا غادي يجي بالقرعه، حاجة وحده راه غتعكلوا فيها هنايا، الا وهي اللغه، اللغة والحرفه. شتي الا ما كانش عندك اللغة هنايا، والله يا خويا غادي تعكل قسما بالله. نقول لك واحد. انا واحد تيقولها لي، تيقول لي تا نجي تما ونتعلم. لا لا لا. الا ما جيتيش باللغة ديالك ترى غتضيع عليك واحد 6 شهور بعدا الاولى، 6 شهور ولا عام. واخا ما تجيبش اللغه، يجيب الحرفه. اذا كانت عندك الحرفة بزاف عليك تتعلم اللغه. واسمعني، واخا عندك صح، ساين انا قاطعك. الدراري جاو معايا انايا، واحد عنده plombier و électricien، لقى خدمة ب 1500 دولار في السيمانه، وقالت له السيدة اللي غتخدم، وقالت له سير تتعلم اللغة واجي. هذا هو الاشكال، هذا هو الاشكال. تنقول لك اللغة هي المفتاح. ولا الثانوية الاسبانيه، اللغة الثانيه. او لا الاسبانيه. انا فاش جيت لهنايا التقيت بهم، فاش جيت لهنايا ترى عالم اخر، تيسحاب لي غنتعلم l'anglais، نتعلم السبليونيه. واحد السؤال، من ديما تنقول للناس حاول فاش تجي لهاد البلاد هذه، خصوصا امريكان، اجي بوراقك وجي قانوني. قول له بالرجوله، دوك المساكن اللي في نيويورك اللي جالسين كيتعذبوا دابا. من الاخر، شوف، من الاخر، شتي ميريكان، سوا جيتي بالاوراق سوا ما جيتيش بلا اوراق، وكنتي راجل وكتخدم، كتبقى امريكان امريكان. كتبقى امريكان امريكان. انا دابا ترجعني للمغرب وتعطيني 20 مليون، تقول لي واش تمشي لاوروبا ولا تمشي لميريكان، ولا تمشي لميريكان حارق، انا نقول لك انا نزيدك 30 مليون اخرى، هي 50 مليون، وباش نجي لميريكان قسما بالله. ولكن نقول لهم بالرجوله، داك الاحساس فاش تكون بوراقك كتكون ديما كتحس بالامان وانك مرتاح وكذا، تمشي للمغرب. انا حاليا. اسمح لي، كاين واحد النقطة بغيت نقولها لك خويا المرضي. دابا حنا هادو اللي راه فينا اللي شد ال asylum من قبل المكسيك، قبل ما دخلنا الميريكان حطينا ابلينا في CBP 1. بحال دابا انا عندي CBP، انت عندي عام بحال الفيزا، عندي ديك ال form ال I 94 عند الناس اللي كتدخل بالفيزا، عند the same، واش فهمتني؟ دابا انا عندي عام قانوني هنايا في ميريكان، محطوط ليا في الاوراق، عندي positive مع l'officer ديال l'immigration، عندي كل شيء. هو حاكم عليا بعام وعندي release وقابل للتمديد، يعني غيسالي هذا العام. قبل before 1 month غادي ن apply عاوتاني، غيعطوني واحد release عام اخر، بحال الا عندي عام زايد ديما هنا تنسالي القضية ديالي. متفق معك، ولكن شوف دابا مع ترامب دابا راه كلشي مفريزه، كلشي كلشي واقف. سمعنا اخي سفيان، كذب عليك كذاب. نيويورك هاني، ما كاين لا ICE ولا ثلج ولا حتى شي حاجه. سمعني هنايا خي سفيان، والله العظيم يا خويا، قسما بالله العظيم الى هنايا الى عايشين top فوق ال top، سمعتيني؟ ولكن وفين ما مشيتي كتسول. سمعني سمعني سمعني، شوف هنايا ال ICE هو الثلج غادي، هو الثلج غادي يوريك. الدراري ديال الميريكان في الميريكان. سمعني لك اخي سفيان، شتي هنايا اللي عنده المحكمه، كنهضر على الدراري اللي داخلين على المكسيك، اللي عنده المحكمة ما عنده علاش يخاف. قبطوا الدراري، كنعرف انا، قبطوا الدراري ال ICE، شدوهم، شدوا لهم اوراق ديال l'immigration، خاوهم. انا شكون اللي غادي يتقبطوا؟ اللي داخلين ما مبصمينش، هذه اول حاجة. هذوك اللي عندهم الاوراق ديال l'immigration كيشفروا، عندهم بزاف ديال السرقه. خليني من ديك السرقة الصغيرة ديال الماكلة ولا السرقة ديال الحوايج، السرقة الكبيرة تليفونات كذا. دري موريتاني معانا اخر جلسه كانت عنده اول البارح ياك، مشى دوزها ما عنده لا محامي لا والو. ملي سال القاضي قال ليه اسمع الحكم، هو يعطيه deportation في وجهه direct، حيت ما دار لا محامي ما والو. هي الجلسة الاخرى ديال اللجوء. ملي جا هنايا عنده عطاوه، قالوا لي غادي تطعن في واحد الشهر، واحد 30 يوم. ملي طعن فيها عاوتاني عطاوه واحد 8 شهور. مشى دابا بغى يدير المحامي، قال ليه ما تخاف والو، راه تقدر يتحكم عليك المرة الثانية deportation، ونبقاو نطعنوا لدرجة لشي 7 المرات ولا 8 المرات. فهمت اخويا؟ ما كاينش ما احسن. برافو. هو وراني الورقة دابا. يعني شوف خويا سفيان، من الاخر، mais انا بعدا حاليا، انا حاليا عارف امريكا ما فيهاش الوراق، فهمتيني؟ انا حاليا تنعترف بها. الصوت. انا حاليا لا، شي واحد كان تيصوني عليا، قلت لك انا حاليا ميريكان، اسمعني، انا ميريكان عارف ما فيهاش الوراق، فهمتيني؟ يا انت نطول شوية الصح، الصوت كيمشي له. اخي سفيان، انا ميريكان عارف ما فيهاش الوراق، حاجة وحده مركز عليا، جمع الفلوس رجع للمغرب، سواء عطاوني الاوراق سواء ما عطاونيش الاوراق غنجمع الفلوس ونرجع للمكناس. نقدر نقول لك تبع داك الشيء ديال اللي عاطين تما ديال القانون المحكمة شنو قايلين لك كذا، تبع داك الشيء قانون نتبعوه. ولكن شوف انا نتبعوه اخويا، انا عندي المحكمة هنا عام، ما كاينش دابا اللي يهضر معايا الحمد لله. مكناسي كنهضر على الناس اللي غي مستقبلا اللي بغيو يجيو يا اما زواج، يجيو مثلا قرايه، يجيو قانونيين باش ما يتكرفصوش. معاك راه دابا بنادم كلهم الحقيقة، كلهم انكم راكم مكرفصين. لا لا لا، الحقيقة خويا، شوف راه هضرتك انا، راه شوف راه من المغرب كنت واحد شوية، ماشي غنقول لك ما كنحملكش، بالعكس عزيز عليا، ولكن انا كما تنقولوا باش غنشرح لك المعطيات اللي عندي انا ما كيخولونيش انني نجي امريكا قانوني، فهمتيني؟ ما عنديش الباك، عندي هي niveau bac، هذه اول حاجة. ما عنديش شي compte مفرقع اللي غندفع به فيزا نتقبل، فهمتيني؟ ما كاين شي واحد هنايا عنده نفس الكنية ديالي غادي يدير لي شي قالب نطلع، فهمتي ال plan؟ ما عنديش كما تنقولوا، ما عنديش كما تنقولوا، كيفاش غنشرح لك، ما عنديش كيفاش غندير نجي هنايا، ما عندكش المؤهلات باش توصل لهاد البلاد، ما عنديش المؤهلات. هذه هي الكلمة اللي ما بغاتش تخرج ليا، هي باش غادي ما تحتاج واحد القضية، راه كاين الله، فهمتي؟ الله سبحانه وتعالى. شوف عيا ما تبلاني، فهمتي؟ ربي كاين اللي مكتبك غيوصل، هذاك الشيء اللي كاين. الله يسهل عليك. فاش